السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نوريكم طريقة تحضير هاد لينيم هادو، لينيم صينيين. ندوزو المقادير وطريقة التحضير ديال هاد لينيم. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو للينيم، غادي نحتاجو 200 غرام ديال الكفتة اولا اللحم مفروم، لحم بقري، 200 غرام ديال الكفتة ديال الدجاج، و200 غرام ديال الكروفيت. غادي نحتاج واحد الجزره كنحكوها بهذه الطريقه هذه، واحد البصله تكون شويه كبيره كنقردوها مزيان، عندي واحد 3 المعالق ديال القزبر والمعدنوس. وهنا بالنسبه للعطريه عندي نص معلقه صغيره ديال القرفه، نص معلقه صغيره البزار، شويه ديال الملحه، وواحد الضامد البنه ديال الحوت. غادي نحتاج لاصوص الصوجا، وبطبيعه الحال غادي نحتاجوا الورقه البسطيله فين غادي نديروا هاد الحشوه هادي. عندي هاد الباكيه الصغيره ديال الشعريه الصينيه فيها 100 غرام، وواحد الطريف ديال الزبده تقريبا 50 غرام. غادي ناخذ هذيك الزبده، غادي نديرها فوق البوطه حتى كتذوب. كيف كتشوفوا كنخليوها حتى كتذوب مزيان هكا، كتبدا دير هذوك البيوقات. وغادي ندير عليها البصله، غادي نشحر هاد البصله مزيان حتى كتنزل، نخليو البصيله حتى كتنزل. بالنسبه لهاد لينيم هادو اللي بغى يزيد فيهم الفطر الاسود يقردوا رقيق ويزيدوا، هو راه كيدار في الوصفه، انا ما درتوش ما كنبغيش. غادي نزيد هنايا الكروفيت وغادي نشحرو ونخليه حتى كيطلق المذاق ديالو مزيان مع هذيك البصيله. وغادي نزيد الكفته ديال الدجاج وكذلك الكفته ديال اللحم، وغادي نخلط الكل مزيان. يعني غادي نبقاو نحاولوا نفتتو هذاك الدجاج واللحم اولا الكفته، نفتوهم مزيان مع البصله حتى كيدخلهم شويه ديال الطياب. عاد غادي نزيد عليهم باقي المكونات، غادي نحاول نبقى نفتت فيهم هكذا مزيان حتى كيتشحروا مزيان مع داك البصيله. كيف كتشوفوا من بعد ما تشحروا ليا هذوك العناصر كلهم مزيان، غادي نزيد هذيك الجزره المبشوره. بالنسبه للجزر ما نخليوش حتى كيطيب بزاف، فقط غير كيلوى شي شويه وعاد غادي نطفيو البوطه. هنا غادي نضيف العطريه، الملحه، وشويه القرفه، شويه البزار، والضماد البنه ديال السمك. بالنسبه للملحه ما نكثروش حيت عندنا صوص صوجا مالحه، والضماد ديال البنه حتى هي كتكون مالحه، ما نكثروش الملحه باش يجينا المذاق هو هذاك. صافي نخليهم يتشحروا. من بعد ما كيتشحروا ليا داك العناصر مزيان، غادي ناخذ واحد الاناء باش نضيف العناصر الاخرى. كندير هادوك الكفته والكروفيت اللي شحرت كيف كتشوفوا في الاناء، خليتهم حتى كينشفوا من الماء. وبالنسبه للجزر كي قلت لكم ما نخليوش يطيب بزاف. غادي نضيف عليهم الشعريه الصينيه. بالنسبه للشعريه الصينيه فانا طيبتها في الماء ديال الكروفيت. داك الكروفيت خديت القشور ديالو درتهم في الماء حتى غلا وصفيتهم، وهما اللي درت فيهم هذيك الشعريه الصينيه، وصفيتها من داك الماء وقردتها هكا طريفات رقاقين. هنا غادي نزيد القزبر المعدنوس، وغادي نزيد لاصوص الصوجا. غادي ندير واحد الكميه، كل واحد يدير الكميه اللي كيبغي، يعني على حسب المذاق اللي كيبغي. انا فقط درت 2 معلقات صغار، راهم فيهم الكفايه، كيعطيو واحد البنه زوينه لهاد الحشوه هذه. غادي نخلط الحشوه مزيان ونخليها تبرد، عاد نعمروها في الورقه باش ما تقطعش لينا الورقه البسطيله. هنا البنات بالنسبه للورقه كيف كتشوفوا انا راني مصاوباها غير في الدار، فكندير ديك الجهه اللي كتكون حرشه كنديرها من الفوق، والجهه الملسه كنحطها منها للطبله. غادي نبدا ندير في الحشوه ديالي، غادي نقادها على شكل اصابع وغادي نبدا نلوي فيها. هنا حاطه حدايا واحد شويه ديال الدقيق مع شويه ديال الماء، كنخلطهم هما باش كنلصق هاد الورقه البسطيله. بالنسبه للبنات الورقه انا كنصاوبها كي قلت لكم غير في الدار، وكتجي زوينه البنات بحالها بحال ديال الزنقه تماما. كنصاوبها فوق المقله اولا في الطفال ديال البغرير، كنصاوبها بالشيته. صافي كيف كتشوفوا كنبدا نلوي في داك الاصابع ديال الورقه صافي، وكتلصق بكل سهوله. غادي نعاود نصاوب واحده اخرى حداكم. كنهز الورقه غير بشويه كيف كتشوفوا، مع كتكون رهيفه باش ما تقطعش ليا، كنهزها غير بشويه. شوفوا البنات كي كتكون رقيقه، فزعموا صاوبوها غير في الدار، حيت انا بعيد عليا المحل اللي كيصاوب الورقه، فكنضطر انني شحال من مره نصاوبها غير في الدار. ملي كيكون عندي الوقت كنديرها غير في الدار وكنصاوب البريوات اولا هاد لي نيم هادو.
صافي كالعاده غادي ندير واحد شويه ديال الطحين في الاخر ديال الورقه وشويه في الجناب باش ملي نكون كنجمعها كتجيني ساهله. صافي غادي نحط الحشوه هنا الفوق، ولكن ما كنوصلوش حتى الفوق فقط كنخليو واحد شويه ديال الورقه من الفوق باش ملي نجيو نتنيو ما تخرجش لينا الحشوه من الجناب. صافي كنقادها هكا على شكل هكا طولي، وكنرد عليها داك الجنيبات كندخلوهم لداخل. صافي وغادي نبدا نتني فيها، ومنين نكونوا كنتنيو نحاولوا نزيروا، حنا كنتنيو حنا كنزيروا باش داك الحشوه ما تطرطقش لينا ملي تكون كطيب اولا ما تحلش لينا الورقه. صافي البنات كيف كتشوفوا كيجيو لنا الاصابع ديالنا بحال هذا الشكل هذا. غادي نكمل الكميه كامله كيف كتشوفوا، هاني كملت الكميه كامله ديال لي نيم اولا ديال الورقه، والحشوه بقات ليا حيت تبارك الله كتجي الحشوه كثيره. غادي نديرها في واحد الميكا وغادي ندخلها للمجمد حتى نعاود نخدم بها مره اخرى. دابا غادي ندوزو باش نقليو هاد لي نيم. كنديرو كالعاده الزيت حتى كتسخن مزيان، وكنبداو نحطو الاصابع ديال لي نيم ديالنا في الزيت، وكنبقاو نقلبوهم باش ياخذوا لنا داك اللون المحمر ويتقرملوا لنا على راحتهم. هنا البنات كيف كتشوفوا هما طابو، كنبقى نحرك في لينيم كندور فيهم وكنحرك حتى كيتحمروا. صافي وغادي نبدا نزولهم دابا من المقله ديال الزيت. انا البنات هنا مع كنت شاده التليفون بيد وكنهز لينيم بيد، فما ساعدنيش ما ساعدتنيش الفرشيطه، فانتوما ديروا شي حاجه كبيره اللي تهزوا بها. صافي البنات كيف قلت لكم، وكنحطهم في ورق اللي كيشرب الزيت وكنخليهم يستقطروا شويه من الزيت، وكنقدموهم يكونوا سخونين. اللي بغى يقدمهم مع صوص الصوجا يقدمهم، اللي بغى يقدمهم مع الحامض بحال اللي درت انا يقدمهم مع الحامض. كيجيو البنات لذاذين بزاف. هذاك نص معلقه ديال القرفه كتعطيهم واحد اللذه خطيره، كتجي واحد المذاق لذيذ بزاف مع المزيج ديال الكروفيت والدجاج والكفته. في الصراحه كيجيو واحد لينام زوينين بزاف. كنتمنى البنات تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم ان شاء الله. كنقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.